بسم الله الرحمن الرحيم. يا قائم يا دائم يا ذا العرش المجيد، يا باذخ يا فتاح يا ذا العرش المجيد، يا تواب يا أواب يا ذا العرش المجيد، يا نفاح يا مرتاح يا ذا العرش المجيد، يا أحد يا صمد يا ذا العرش المجيد، يا عالم يا حاكم يا ذا العرش المجيد، يا حنان يا منان يا ذا العرش المجيد، يا قادر يا مقتدر يا ذا العرش المجيد، يا باعث يا وارث يا ذا العرش المجيد، يا طالب يا غالب يا ذا العرش المجيد، يا كبير يا متكبر يا ذا العرش المجيد، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم.
سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. يا قائم يا دائم يا ذا العرش المجيد، يا باذخ يا فتاح يا ذا العرش المجيد، يا تواب يا أواب يا ذا العرش المجيد، يا نفاح يا مرتاح يا ذا العرش المجيد، يا أحد يا صمد يا ذا العرش المجيد، يا عالم يا حاكم يا ذا العرش المجيد، يا حنان يا منان يا ذا العرش المجيد، يا قادر يا مقتدر يا ذا العرش المجيد، يا باعث يا وارث يا ذا العرش المجيد، يا غالب يا غالب يا ذا العرش المجيد، يا كبير يا متكبر يا ذا العرش المجيد، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر.